كنت كنتفكر في الحب ورجعت لي من ذكريات من الماضي. اللحظات الأولى اللي فيهم حسيت بشي حاجة غريبة. منين كنت صغير كنت كنتخيل أن الحب هو السر وهو السعادة، ولكن مع مرور الوقت، مع أول علاقة، مع أول خيبة، تعلمت أن الحب ماشي دائما وردي، وكيجي داك الخوف من تجربة جديدة، الخوف من أن كل ما كتعطيه يقدر يرجع لك كسر جديد، ويمكن تكون هذه هي المرة اللي تتألم فيها أكتر. وهذه الفكرة اللي خلتنا نعيشو في خوف مستمر، خايفين من أن نحبو كتر، خايفين من أن نسمحو لقلوبنا تعيش بصدق. ولكن شنو هو الحب؟ كل مرة كتجي هاد الكلمة مع واحد الصورة بأن ديال شخصين في بعضياتهم، ولكن الحقيقة أن الحب أكبر من هاد الصورة. الحب ماشي غير علاقة عاطفية، وماشي غير كلمة كتقال بين جوج، والحب هو التفاعل مع الحياة كلها. من الطفولة كان كيبان لينا أن الحب هو داكشي اللي كنا كنعيشو مع شخص خاص، ولكن مع مرور الوقت فهمنا أن الحياة نفسها مليئة بالحب. الحب هو اللي كيمشي معاك في كل لحظة، الحب هو اللي كيعيش مع علاقتك مع الناس، الحب هو اللي مع نفسك أصلا ومع العالم اللي حولك. الحب، نعم، علمنا الخوف، ولكن واش تعلمنا كيفاش نحبو الحياة كلها؟ واش تعلمنا كيفاش نحبو نفوسنا؟ واش قدرنا نحبو الأشياء البسيطة اللي بحولنا؟ طبيعة، أصدقاء، لحظات الهادئة. واش حبينا بصدق بدون انتظار شي مقابل؟ الحب ماشي فقط بين جوج. الحب هو الشجاعة وتفتح قلبك لكل شي حي، تحب حتى اللحظات اللي كتحس بالألم، وتقبل الناس كيما هما، تحترم نفسك، تحبها بدون شروط،